السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا اليوم راح نقوم باختراق المواقع. أول ثغرة بالنسبة لاختراق المواقع، ولكن قبلها سنعرف كيف نظهر كود الاندكس. يعني كثير من الأشخاص لا يعرفون الطريقة. طبعا أهم شيء أنت طبعا خزنت الكود عندك. كود الاندكس خزنته على سطح المكتب بصيغة أي متصفح. تدخل على الكود مباشرة. مثلا هذا طلع الاندكس تبعي، تروح مباشرة تضغط كليك يمين، عرض معلومات أو مصدر الصفحة. شوفوا عرض شنو؟ معلومات الصفحة أو مصدر الصفحة. هذا مصدر الصفحة، هذا كله هذا هو الكود. شوفوا هذا كله كود الاندكس. راح تخليه على موقع الأخ. شوفوا هم بكتابات اللي أنا كاتبها، ممكن تعدل عليها. شوفوا كل هاي الكتابات اللي أنا كاتبها مباشرة راح تعملون عليها كل هذا من هنا. يبدأ من HTML أو من الأعلى، نعم، من الأعلى إلى الأسفل. هذا كود الاندكس. أما إذا تريدون ترفعون الاندكس لكي لا يضيع من الجهاز فهذا أمر آخر، فخلوه إذا كانت تواجهكم مشكلة. طبعا خلوه. طبعا الآن احنا نبدأ بأول ثغرة. طبعا كثير من الثغرات التي توجد. طبعا الثغرة اللي راح نبدأ بها هي ثغرة الأدمن. هي سهلة الوصول إلى لوحة المنتدى بدون أي شيء. طبعا هذا هو دورك الثغرة اللي هو راح نكتبه بالمتصفح أو يطلع عنا مواقع المصابة بالثغرة. راح نكتب الحين هذا هو دورك. الحين راح نطلع لنا هواي كثير مواقع، هذا نجربها. على العموم نروح على غيرشي. طبعا شلون راح نميز الموقع اللي بيه الثغرة؟ طبعا راح نميز الموقع انه نهايته نفس الثغرة واللي هو CBASD. طبعا راح نشوف هنا CBASD. طبعا ممكن تغيرون على غير جوجل على مود تطلع السهل. طبعا الحين أو هذا الموقع داخله أنا أدمي. على العموم شفنا غير شي أو أي موقع يعني وانتوا تبحثون على غير شي. على العموم يمكن هذا أنا داخل. الحين تكتبون admin في اليوزر نيم وتكتبون or. طبعا هذه كلها تحت الفيديو راح تكون. تضغطون اوكي. الحين انتوا طبقتوا لائحة الإدارة انتوا الادمن. طبعا هاي يمين الباسورد إذا تريد تغير المنتدى يعني، ولكن انت عندك هذا المنتدى كله. بس حتى لو غيرت النيم والباسورد ما راح يفيد، يعني أي واحد راح يقدر يدخل إلى المنتدى ولكن طبعا ممكن ترفع الاندكس مباشرة. بس تحط الكود مالت الاندكس هنا وتضغط اوكي راح يسب الصفحة. طبعا هو هذا الموقع ممكن هنا تعدل وتحذف على مزاجك. هاي هي خلاصة أول ثغرة. أشوفكم إن شاء الله في فيديوهات أخرى. كان معكم أحمد سليم.